ما عرفتش واش فايت سمعتو بمهارات let them او دعهم، واللي بصح خاص كل واحد فينا يتعلمها ويطبقها في حياته. وانا شخصيا سنين عايشه بها بلا ما نعرف. هي فكرة بسيطة ظاهريا ولكن عميقة في تاثيرها على العلاقات الانسانيه. فإذا كان شي حد مقرب ليا وقرر انه يمشي، كنخليه يمشي، حيت هذا كيبقى القرار ديالو، انا ما عندي حتى دخل فيه. ولا شي حد تصرف تجاهي شي تصرف ماشي هو هذاك، فهو كيمثل نفسه، ما غاديش نخلي داك التصرف يخسر لي نهار. ولا شي حد قال فيا شي حاجة، كنفرح وكنعتبرها حسنه بالنسبة لي، حيت بالنسبة لي هو سيئه. ولا شي وحده تزوجات وخبات وما قالتهاش، هذاك قرارها، ما غاديش نتقلق ونلومها. اصلا اش كان غيتضاف لي في حياتي الا عرفت؟ الله يسهل عليها او لا عليه. وهي غاد just تفكروا هاد let them theory في اي موقف شفتوه غادي يخسر لكم نهاركم، وغادي تبخر كاع دوك الاحاسيس السلبيه، واوتوماتيكيا غتكونوا روضتوا نفسكم على اللامبالاة.